السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل مع بعض أحلى رز معمر فلاحي بالسمنة البلدي والقشطة على أصوله زي ما الكتاب ما بيقول. أهم حاجة يا جماعة لو انتوا عايزين تعرفوا ازاي يطلع كده وش يكون أحمر كده وكريمي وتكون الرزاية مش ماسكة في بعضيها ولا تكون مكتلة ويطلع الرزاية مفلفلة وحلوة، اسمعي معايا الفيديو للآخر. شايفين كده الرز كده جميل ازاي والطواجن شكلها تفتح النفس. عايزه اقول لك بجد هتعملي احلى رز هيشرفك في العزايم. احلى رز معمر يا جماعه بكل اسراره وتكاته. تعالوا نبدا في الفيديو ونصلي على النبي كده ونخش على المقادير ونحضر الرز. وانا هنا غسلت الرز حلو كده زي ما انتم شايفينه كويس جدا لغايه ما لقيت الميه بتاعته صافيه كده بالشكل ده. وبعدين نقعته يا جماعه نص ساعه بالظبط. ليه؟ عشان حبايه الرز تطرى كده شويه وما تتشربش باللبن اثناء كده ما ادخله الفرن. بعد كده اجهز بقى الصاج بتاعي ورصيت الطواجن بتاعتي كده، وهبدا كده اوزع الرز على كل طاجن بالتساوي. لو ما عندكيش طاجن صغير عادي بتحط في طاجن كبير او صينيه كبيره، وكل واحد حسب ايه الطريقه اللي تناسبه. المهم ان احنا نحط الطواجن دي على صاج او في صينيه عشان اللبن لما يجي يفور ما يبوظش معانا الفرن. بصوا يا جماعه انا دلوقتي جبت كده كيلو الا ربع كده رز كده، جبته وغسلته ووزنته بعد الغسل طلعوا معايا كيلو 25 جرام. يعني المهم ان احنا نقسم كده الرز بتاعنا في 4 طواجن، يعني حوالي كوبايه رز، يعني 250 جرام رز مغسول في الطواجن. ما عندكيش الاربعه دولت بتحطيهم في طاجن كبير زي ما قلت لك او صينيه عادي. المهم ده كيلو الا ربع من الرز. هياخد معايا كده زي ما انتم شايفين نص كوبايه سمنه سايحه بلدي. اهم حاجه بلدي، الرز المعمر اهم حاجه بتتماس فيه السمنه البلدي. جبت كده السمنه بتاعتي كده حدود ال 100 جرام، نص كوبايه سمنه بلدي، ورحت موزعه على كل طاجن معلقتين سمنه، وابتديت تقلبهم زي ما انتم شايفينهم كده، اغلفهم حلو بالسمنه. السمنه البلدي هنا يا جماعه انا استخدمتها كده بدل الزبده عشان السمنه البلدي كده بتدينا طعم جميل جدا ولون احلى، وبتطلع الرز مفلفل وطري اكتر من الزبده. وكمان يا جماعه بتخلي كده السمنه البلدي كده بتخلي الرز كده المعمر الفلاحي كده لو انت عايزه الوش يبقى كده لونه ذهبي وكريمي، السمنه البلدي تديله اللون دوت احلى من الزبده. وبعد كده هنضيف يا جماعه كوبايه لبن مغليه على كل طاجن، 250 جرام من اللبن المغلي يا جماعه. زي ما انتم شايفين لازم يكون مغلي عشان الرز بتاعك ما يعجنش ويطلع كده مفلفل وجميل. زي ما انت شايفه على كل طاجن كوبايه لبن مغليه، تمام، في حدود ال 250 جرام كوبايه اللبن دي يا جماعه مغليه. يعني كل طاجن ده خد معايا 250 جرام من الرز المغسول، وخد معايا كوبايه لبن في حدود ال 250 جرام من اللبن. بعد كده هنبتدي بقى نحط الميه بتاعتنا المغليه. هناخد كوبايه ميه بس مغليه هنوزعها على الطواجن. وبعد كده يا جماعه زي ما انتم شايفين كده بضيف الميه المغليه على كل طاجن. بس حبيتي بقى كده هو تعملي كده في طاجن واحد مثلا تحط اللبن وهتحط الميه وتغليهم مع بعض وتصبيهم عادي. بس انا حبيت اوريك الترتيب دوت عشان تعرفوا الخطوات. تمام، انا ممكن كنت حطيت الميه واللبن مع بعض يغلوا، لكن حبيت اوريكي بس كده الخطوات واحده واحده عشان تعرفي الترتيب بالظبط. تمام، بعد كده نضيف بقى معلقه صغيره من الملح ومعلقه صغيره من السكر على كل طاجن. السكر هنا مش بيخلي الطاجن حلو يا جماعه، لا ما تقلقيش منه، بيدي طعم متوازن مع السمنه البلدي والقشطه، وده اللي بيخلي الرز المعمر طعمه كده غني وجميل جدا ومتناسق، والوش يطلع ذهبي وكريمي. بجد تحفه يا جماعه المقادير دي. والله لو عملت الرز المعمر ده لا تدعي لي عليه. دي طريقتنا احنا في الارياف، جبتها لكم طول عمرنا بنعملها. بجد خد الوصفه دي وسجلها لرمضان، هتشرفك في اي عزومه، جنب دكر بط، جنب اي حاجه، صينيه بطاطس، بجد تحفه. وهنا بقى يا جماعه اهم حاجه القشطه دي بقى بتدي اللون ذهبي وطعم كريمي على الوش. بجد طبقه القشطه دي محترمه كده لما تتحط على كل طاجن. القشطه دي يا جماعه كانت وش اللبن بتاعي اللي انتوا عارفين انا بعمل جبنه فلاح وباخد وش اللبن بتاعي. شايفين القشطه جميله ازاي؟ هي نص كوبايه على الاربع طواجن دي، يعني كل طاجن كده معلقتين كبار، بنقلبهم تقليبتين كده وخلاص. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير عشان الكل يشوف الرز المعمر المفلفل ده. دلوقتي يا جماعه دلوقتي بقيس بقول لك سمك السائل بتاعي نص عقله الصابع. اول ما يوصل هنا بتعرف الطاجن بتاعك مظبوط. تعالى اقول لك النسبه والتناسب بقى بين الرز المعمر والسوائل. النسبه والتناسب يا جماعه انا حطيت كوبايه من الرز، خدت معايا كوبايه لبن مغليه، وخدت معايا على كل طاجن ربع كوبايه ميه مغليه. يعني النسبه تقريبا التلت رز والتلتين سوائل، وده اللي بيخلي الرز المعمر طري كده ومفلفل وما يكتلش مع بعضه يا جماعه. دلوقتي يا جماعه انا دخلته بقى الطواجن دي الفرن. اول حاجه كده ولعت الشوايه كده فوق كده اهوت مجرد ثواني قليله، 5 ثواني عشان ياخد اللون، اهم حاجه ياخد اللون الجميل ده. وبعد كده طفيت الشوايه تماما وشغلت الفرن على درجه حراره
180. قعد معايا نص ساعه بالظبط. زي ما انتوا شايفين استوى وطلعت الرزايه مفلفله ووش ذهبي وجميل جدا. شايفين الجمال؟ حطينا له معلقه سمنه بلدي كده من على الوش بتديله جمال وتزداد حلاوه وتخلي الرزايه تلمع وجميله. شايفين الرزايه بتاعت مفلفله وجميله ازاي؟ كل حبايه منفصله عن التانيه. ده السر، الطعم الغني والقوام مثالي بجد يا جماعه، طعمها جميل. شايفين الرزايه؟ عايزه اقول لك غير بقى ما في ناس كتيره بتسوي الرز المعمر ده بلبن صافي خالص. طبعا يا جماعه اللبن الصافي ده اساسا يا جماعه بيخلي الرز كده مكتوم عندك ومعجن. احنا عندنا في الارياف عندنا اللبن كتير، لكن احنا لازم نعمل نسبه وتناسب بين الميه واللبن عشان تطلع الرزيه مفلفله وطريه من جوه زي ما انت شايفه. والله لا تاكليه حاف من جماله. شايفه الفرفره وجميل ازاي؟ ده بجد طريقتنا احنا في الشرقيه، والله العظيم حد بيعمله بالجمال ده. شايفين اللون والفرفره؟ عايزه اقول لك بقى يا سلام بقى حلاوته بقى لما تحط له كده على كل طاجن معلقه قشطه. القشطه دي بلدي وش اللبن يا جماعه، بس انا جايباها من وش الجبنه الفلاحي اللي انتوا عارفيني بيها. احنا عندنا كده انا بعمل الجبنه الفلاحي وباخد الوش بتاع الجبنه بتاعتنا الفلاحي، بس انت ممكن تاخديها من وش اللبن. شايفه كده وانا بطلع الرز مفرفر وجميل ازاي، والحبايه منفصله عن التانيه. بجد يشرفك في اي عزومه. تعملي جنب ده كربات صينيه بطاطس، ممكن تعملي كده حاف كمان اقتصادي جميل جدا جدا. اتمنى الوصفه دي تسجلوها في رمضان يا جماعه، وما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير، وعايزين اي حاجه تكتبوا لي تحت في التعليقات. وما تنسوش تزوروا قائمه التشغيل فيها الفطاير والمعجنات والمخبوزات الفطير والقرص الفلاحي والمخللات، وكمان الطبيخ البيتي لو حبيتوا تشوفوه. انا خلصت الفيديو، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.